صوف الفرنسي. iraqi-rap.com. راجع لكم من جديد. ارجع واسمعهم، هم يسبون. وينهم؟ انا اريدهم. ما يرتاحون الا ينجلدون. صوف الفرنسي ناوي عليهم. ارجع واسمعهم، هم يسبون. وينهم؟ انا اريدهم. ما يرتاحون الا ينجلدون. صوف الفرنسي ناوي عليهم. صوف الفرنسي انضرب راسك كفو بالحديد، لك عزاوي تتدلع على البيت. راجع صوفي هناك من جديد، اللي خلاك تذبح كالكلب وتسقط على الارض كالشهيد. صوت اشرف منك، صوفي عنك راح يعلمك، من شارع اليوم يلمك، من ينقبر طمه لامك تتمرجع على البيت. راح طشر عرضك وذبحك من الوريد، هي هاي الرجوله ترتجف بكلمه تهديد. تعال يا سرق النكل بنيه بال flow، كل ما تعلي راسك فوق انا بيدي انزلوه، وبرجلي ادعسوه وبدساتي هزئوه. بس قل لي شنو شعورك من شيل عليها ويصير تسرقوه؟ لك هي هاي الحركات الدلع والصفات البيك الانثويه، كل ما تندق بيها انا احس عليك العاده الشهريه. لك لا تقول لي انا عزاوي ولا انا زرباوي، ولا تحسب نفسك انت الخارق. شنو فائده رجولتك من اليوم تعرفون انك سارق؟ لك حالك حال الوزير اللي ضاعت من ايده سلطه، ترجع للورق بالبول البعير وتوقع من عين الكل وتصف راسك الجلطه. لك حريمه انت محسوب على الرجال والصبيان، حالك حال الكلب يعني تعتبر حيوان. ارجع واسمعهم، هم يسبون. وينهم؟ انا اريدهم. ما يرتاحون الا ينجلدون. صوف الفرنسي ناوي عليهم. ارجع واسمعهم، هم يسبون. وينهم؟ انا اريدهم. ما يرتاحون الا ينجلدون. صوف الفرنسي ناوي عليهم. السلام عليكم حبايب، وياكم صوف الفرنسي. طبعا ما الكل يعرف عزاوي، ما ردت اطول بالاهانه واهينه اكثر من اللزوم، لان حرامات يشتهر هيك حثاله وزباله، يشتهر ويريد يشتهر براس بنيه. بس حبيت اشوفه واسمعه الاهانه. انا صح ما ادخل هواي، بس معروف على غفله اطلع كابوس بالاحلام. اي بمعنى مو رجوله تحتك ببنيه يا الخزي، والبنيه هي سنها سات يدخل بنكهه. وحبيت اوضح للكل، ويحكي حكي بنكهه مو زين على انه هي جاي تحكي، فالناس عبالهم هي. ويا عيني هذا عزاوي ابن الحفافه ابن البريج، هو اللي يدخل بنكهه ويشوه سمعتها ويغلط. اذا جبناها على الغلط فيا عار، لا تتمرجع على البنيه وتغلط عليها، تعال اغلط علي، البنيه لا حول إلها ولا قوه. فاحب اقول لك والكل تعرف بيه، صوف الفرنسي ماجستير بالغلط ودكتوراه بالاهانه، وماخذ 3 مرات حزام اسود بالركض، وعندي شهادة عليا بالرد الاعتبار. فيا حبيبي اصطفل ولا تندق ولا تحتك كائن من يكون. هاي مجرد اهانة صغيرة، وحبيت اوضح للكل انه البنية ساد ما عندها شي ويا الكل، واذا تريد تتمرجل عليها فاذا انت صدق رجال وطالع من ظهر ابوك، هاي اذا طالع من ظهر ابوك فانت ما اعتب عليك، انت مو رجال، انت واختك تتلابسون نفس البديات فما اعتب عليك. تعال تمرجل علي، اذا تريد تتمرجل تعال تمرجل علي بالشات حتى اعلق الباسك على الباب ال room والله. واذا تحب تتمرجل علي فتعال بالشارع، فليكن اعلقك على التيل وربك وزائد تصوير ها، وما اريد واحد يطلع بعد حس ولا نفس. وكل ما اسمع واحد مأذي بنيه لو اخويا ابن امي وابويا اعاقبه، مو اي عقوبه، لا اكرها بالدنيا والله. فاصطفل وصف على جنب، ما اريد اشوف رقعة وجهك مرة ثانية يا ابن قلناها الحفافة، يا ابن المترجمة. يلا peace.